Take 5. And we are rolling. Quiet on set, please. Thank you. هيئة أجيال السلام بالتعاون مع مؤسسة سينماجيك البريطانية وبدعم من السفارة الإيرلندية بالأردن بتنفذ برنامج تدريب الأفلام. البرنامج بيستهدف 20 شاب وصبية من مختلف الجنسيات، بنحكي عن سوريين، أردنيين، صوماليين، فلسطينيين. بيهدف البرنامج لإعطائهم مجال وفرصة أنهم يكونوا جزء من إنتاج فيلم قصير. بلش البرنامج من خلال ورشات عمل تدريبية كانت مع masters اللي هم مدربين دوليين، بنحكي عن ناس كانوا بيشتغلوا في جيمس بوند مثلا او في هوليوود في السينما الامريكية. من خلال البرنامج كان في عندنا طاقم عمل بريطاني وطاقم عمل اردني محترف. هدف البرنامج انه يجمع المتدربين مع هدول الطاقم المحترف عشان يكونوا جزء من عملية التصوير. بتعلموا المشاركين في مجالات مختلفة زي الاخراج، التصوير، الاضاءة، الانتاج، وبيكونوا جزء من عملية التدريب والتصوير. اسمي جون كيتينغ، أنا المديرة التنفيذية لبرنامج ومهرجان سينماجيك والمنتجة للفيلم القصير أبية الذي يتم تصويره في عمان. سينماجيك كان لها دور منذ بداية تطوير الفكرة للبرنامج بمشاركة 20 شاب رائعين من مناطق مختلفة من عمان وتقديم ورشات العمل للشباب لكتابة النص والذي يعكس صوتهم الحقيقي والذي أرادوا روايته. وظيفتنا محاولة أخذ كل الأفكار وتطويره إلى نص سينمائي. نحن الآن في موقع التصوير وعم ننتج الفيلم بجميع جوانبه ومستمتعين في هذا الإنتاج. اشتركنا في هاي دورة صناعة المحتوى من شهر 2، كانت تجربة كتير جميلة ولحد الآن قاعدين بنصور هلا بال location. كثير عم نستفيد من كل حدا موجود في هذا الموقع ال location، من إخراج، من تصوير، من إضاءة، ومن مساعد مخرج كمان. وكل حدا يعني يوم عن يوم عم ناخذ دور حتى نستفيد أكثر كمية كبيرة من المعلومات. بنصح لكل حدا يشارك في دورات صناعة الأفلام ويوسع علاقاته حتى يقدر يشوف كيف الأفلام تنتج، الإخراج. فتجربة كثير حلوة وبشكر هيئة أجيال السلام إنه أتاحت لنا هاي الفرصة. هلا أنا بشتغل ب sound department وكثير فادني هذا العمل لأنه لمستقبلي كله بركن على هاي اللحظة. هلا حاليا أنا مشارك كمساعد مخرج في مشروع سينماجيك اللي هو مع هيئة أجيال السلام، بتعاون مع سينماجيك. بصراحة أنا كثير أول شيء شكور لهيئة أجيال السلام على هالتجربة المفيدة جدا اللي علمتني كثير، سواء بكتابة السيناريو أو سواء مثلا بالتمثيل، كيف الوضع بيكون بصناعة الفيلم. لأنه أنت وقت نحن نحضر الفيلم مثلا بنشوف من جانب معين، ولكن هلا بصناعة الفيلم أنت عم تشوف الفيلم من جانب كليا مختلف.